يعذب الخنزير يعني مثلا لا يجوز. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لا تتخذوا شيئا فيه الروح غرضا، لا تتخذوا شيئا فيه الروح غرضا، فلا يجوز تعذيب الإنسان ولا الحيوان ولا الحشرات، لا يجوز التعذيب يعني بحجة أنه حرام أو نجس يعذب، لا. هناك النبي أمر بقتل 5 من الفواسق، قال 5 من الفواسق يقتل: الحدأ والغراب والحية والعقرب والفأرة. طيب لكن لا تعذب، تقتل. فرق بين تقتل وبين تعذب، التعذيب لا يجوز. اي نعم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح. حتى الكافر إذا قتلناه لا نعذبه، نقتله فقط بدون تعذيب.